والضيم خلى بجفه عوجيته عوجيته. انا ما جازم من ابوي المات خيط بطرف خاجيته. والخيمتنا لخيمتنا وعمود البيت بالتابوت خليته. ابوي ابوي بهالوقت مريود مشانا وعلى بصيته. ابوي بهالوقت انا مريود مشانه وعلى بصيته. ابوي الما طالب يوم للدفان انا نطيته. ويلي ابوي اخ، وانكسر ظهري وحناه انا اكون ميت وراه. هذا ابوي جار خيمه، طاحت الخيمه بجفاه. راح اللي في على ولده من الشمس خلى العباه. كان ساترنا بدعاء كل وقت ويا الصلاة يا ابوي.